هذا اسرع شيء. تمام هاي ركب الفيو. İkinci ittifak böylece bir üst tura çıkmış oldu yarı finale. كفريق ليبي وعربي مميز في المسابقة. كانت مشاركة مليحة حماسية فهيك صح في هارد وورك حلوة بس ما في شيء صعب بيجيب الساحل كل شيء حالة تعبوا فيه. شن رسالتك لأمك وأبوك و جد أشكرهم حلوة أو أكثر وقفوا معايا حلوة أكثر كبيرة جدا الحمد لله كويس إن شاء الله موفقين يا رب إن شاء الله إن شاء الله. أستاذ عيسى مادي ولي أمر أحد الفرق المشاركة في ليبو تكس اللي هو الحدث اليوم، عندك كلامي بيقوله للشباب الليبي في ريت تسمعوه. والله أنا أتمنى من الشباب الليبي يبدأ في كل واحد شنو التخصص اللي هو يحبه ويفضله يبدأ فيه، لأن الشخص اللي يحب الشيء معين أي شيء معين ضروري ما يطور نفسه ويحسن من مستواه. سواء من لغة سواء من برمجة سواء من أي شيء معين هم يطلع من الفراغ ويطلع من الأجواء اللي عايشين فيها في ليبيا حلين ونشجع كل الشباب اللي أنا فخورة بك لأنك تشجع بنتك ما شاء الله وولدك وأولادكم وبنويتكم كلكم ولا بنتي سارة ما شاء الله. يلا قولي لنا شعورك. لأن احنا نتمثل في الحدث هيا ادعو لنا الله خير. ثانك يو. يلا ساره قولي لنا شعورك. اسمي ليلى فهد انا سيفتي كنت احنا سيفتي مسؤول على السيفتي نهزم فيهم خلاص على السيفتي وكنت برضه في قسم الهاردوير ركبنا مع بعضهم. شو تقولي رساله للشباب اللي حاولوا
انتوا تقدروا كل حتوصلوا لو انتوا تعبتوا صح حتتعبوا صح حتلقوا مشاكل بس حتوصلوا ما تيأسوش وراح تحسنوا ليبيا تمام انا العالم الليبرال طيب بالكلمة تمام تفضل رسالتك للشباب ولي امر احد الفرق تفضل تفضل طبعا انا والد ليلى سنيبا واللي هي عضو من فريق لابو تاكسي موجود في اسطنبول كأب شنو تقول انا طبعا شجعك باعتبار ان بها تخصني تقنيه جديده تكون غير موجوده وغير عارف عليها في ليبيا وحتى في ناس اللي شفتوا مفاجئوا بان هذه شنيه ما يعرفوش شنيه الروبوت شنو مفاجئوا ولكن انا دعمي لها هي حيكون بشكل كبير مش حنبطل الدعم لها ما شاء الله نتمنى كل اولياء الامور يدعموا يعني حتى في مجال الثاني مش غير ريبوت يعني في اي مجال شوفوا في العالم حاولوا ينقلوا من الشباب مكان الصغير الميه انه هو المستقبل مكان الدوله مكان صحيح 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 شكرا بارك الله فيك انتوا عايزونا معنويات نحن جينا شفناك الميدان طاقي شبيه رحنا فينا في حق والله فخورين بكم والله ما لا لما جيتوا يعني سمعتوا حد شكرا يا رحل يستر لانك خربت الفيو اللي كنت صوفي